صحيح، الحمد لله يا ربي، انتصار في كلاسيكو عنده طعم خاص بالنسبة لنا وبالنسبة لجمهورنا. توا يظهر لي صحيح 360 دقيقة تفصلنا على اللقب، اما نمشوا étape par étape. يظهر لي توا عندنا فريق بريميرو اوغوستو، فريق محترم ازاح مراهن جدي على اللقب اللي هو مازيمبي. ما نجمش يكون بالصدفة اليوم وجوده في الدور نصف النهائي. ان شاء الله نحضروا له كما يلزم ونعطوه ونحترموه ونعطوه القدر نتاعو، خاطر فريق تفرجنا فيه ضد النجم الساحلي وكان معنا قريب من الانتصار في سوسه، معنا ما ينجمش يكون فريق سهل. ان شاء الله نحضروا له كما يلزم، نعرفوا نقاط قوة ونقاط الضعف نتاعو باش نمشوا الغادي ان شاء الله نروحوا بنتيجة ايجابية اللي تخلينا ان شاء الله نخدموا باريحية في مباراة الاياب ان شاء الله. المباراة ماهيش باش تكون سهله، ان شاء الله الكلنا نكونوا مركزين، نعرفوا رواحنا على شنو قادمين، ان شاء الله نكونوا كلنا مركزين، surtout باش نعملوا résultat positif ان شاء الله. ونشكر الجمهور اللي جاي يساند، ماهيش حاجة جديده، هي صحيح نعرفوهم presque les matchs déplacement الكل كانوا حاضرين. ان شاء الله نعملوا résultat positif باش نهديوها لجمهورنا ان شاء الله.